السلام عليكم. قضية تهم البناني من أشهر قضايا الاختفاء بالمغرب. هو من مواليد 1989. عرف بأنه شاب خلوق ومؤدب، فلقد كان تلميذ مجتهد ونتائجه الدراسية تشهد على ذلك. في سنة 2005 نجح التهمي في دراسته، حيث انتقل للأولى ثانوي. خلال هذه السنة تعرف على أصدقاء جدد من الطبقة البرجوازية، حيث ربط علاقة صداقة مع هؤلاء الشباب الذين حولوا حياته للجحيم، حيث كان كثير الخروج معهم فأهمل دراسته ومستقبله. هؤلاء الأصدقاء كانوا يتعاطون المخدرات والأقراص المهلوسة ولا يبالون بحياتهم. في يوم الأربعاء 14 مارس 2007 كان يوم عادي بالنسبة للتهامي، حيث استيقظ كعادته وتناول فطور الصباح، ثم اتجه للثانوية، وفي الزوال رجع إلى المنزل مسرعا وأكل وجبة خفيفة، ثم غادر المنزل، حيث كان أصدقاؤه بانتظاره في سيارتهم، وأمام أنظار الأم انطلقوا مسرعين إلى وجهة مجهولة. تمر الدقائق والساعات والتهمي لم يرجع إلى المنزل، فانتاب الأم شعور بالخوف والقلق. اتصلت مرارا وتكرارا على هاتف ابنها، لكنه لم يرد على اتصالاتها المتكررة. في صبيحة الغد اتجهت الأم حياة إلى الثانوية حيث يدرس ابنها، فسألت مدير المؤسسة عنه، لكنه فاجأها بأنه لم يحضر أمس ولا صبيحة هذا اليوم. والحقيقة الكاملة لقضية التهم البناني هي على الشكل التالي: في صبيحة يوم الأربعاء اتجه الابن مع أصدقائه إلى الدار البيضاء لشراء المخدرات والأقراص المهلوسة، ثم رجعوا للمحمدية على الساعة 12:45. دخل التهمي المنزل حيث تناول وجبة الغداء بسرعة، ثم غادر المنزل ليركب مع أصدقائه في سيارتهم. على الساعة 5:15 اتجهوا صوب منزل بشاطئ المحمدية، حيث كان المكان مليئا بالذكور والإناث، فبدأ الشباب يتنافسون حول من يستهلك أكبر كمية من المخدرات والأقراص المهلوسة. تنافس الشباب حيث احتد النقاش فيما بينهم، فقاموا بضرب التهم على رأسه ضربا مبرحا حتى فقد وعيه وأصيب بنزيف داخلي. أمام هول المشهد اتفق صديقي التهمي على نقله لتجزئة النورس بالدار البيضاء في إحدى الشقق الفاخرة وتركه هناك، وبعدها قام أحد من أصدقائه بركوب سيارته ورجع للمحمدية لمواصلة سهرته وكأن شيئا لم يكن، بينما الصديق الثاني ظل يراقبه. وبعد مدة قصيرة استيقظ الشاب، فاتصل الصديق هاتفيا ليخبر صديقه بأن التهمي استيقظ من غيبوبته. والغريب في الأمر أن المشتبه به حضر مسرعا بسيارته وانهال عليه بالضرب بمساعدة صديقه الثاني حتى تطاير الدم من رأسه ودخل في غيبوبة للمرة الثانية. أمام هذا الموقف الصعب اتصل المتهم بوالده لإنقاذ الموقف. على الساعة 1 صباحا وبسبب الضرب العنيف الذي تعرض له الشاب دخل في غيبوبة للمرة الثانية، حيث كانت حالته تتطلب تدخل طبي عاجل لإنقاذه، لكن الأصدقاء قرروا أخذه ورميه في مكان يسمى سيدي معروف. وبعد مدة قصيرة حضرت سيارة الإسعاف من أنفا
وأخذته إلى مستشفى الحي الحسني ليتلقى الإسعافات الأولية، ولكن الطبيب المشرف أصر على ضرورة نقله إلى مستشفى ابن رشد لأن حالته خطيرة. في هذه الأثناء تم نقله مرة أخرى بسيارة الإسعاف، لكن للأسف بمجرد وصوله للمستشفى توفي إثر إصابته بنزيف داخلي وكسور بالرأس. في هذه الأثناء قام الصديقين بإخراجه من المستشفى كي لا يفتضح أمرهم، وقاموا بنقله إلى الفيلا المتواجدة بتجزئة النورس، وتركوا جثته وانصرفوا لحال سبيلهم وكأن شيئا لم يحصل. بعد مرور 48 ساعة اتجهت أم التهم البناني إلى الشرطة لتقديم بلاغ باختفاء ابنها، ولم تيأس بل سخرت كل جهودها لاكتشاف سر اختفائه. بعد مرور 19 يوما على تواجد جثة التهم بالفيلا، انطلق الصديقين لعين المكان وقاموا بنقله ورميه بإحدى الغابات المتواجدة بتجزئة النورس، وهي غابة واد مرزق، حيث قاموا برمي جثته. تشاء الأقدار أن تمر إحدى السيدات بالقرب من الغابة وتكتشف جثة التهم بالصدفة، حيث أخبرت السلطات التي انتقلت لعين المكان، فأمروا بتشريح الجثة ومعرفة ملابسات القضية. وفي الأخير تم دفن التهم في قبر مجهول الهوية بدون اسم ولا رقم. خلال 16 سنة حملت أم التهم هم كشف لغز اختفاء فلذة كبدها ومعاقبة المتورطين في مقتله، واستطاعت من خلال ظهورها المتكرر على منصات التواصل الاجتماعي تسليط الضوء على قضيتها، وفتح الملف من جديد، حيث أكدت النيابة العامة العثور على الرأس مفصول عن الجسد إلى جانب وجود كدمات متفرقة. ولقد أنهى القضاء المغربي الغموض المرتبط بملف الشاب المغدور التهم البناني بإدانة صديقيه بتهمة قتله وإخفاء جثته وتعاطي المخدرات، حيث تم الحكم عليهم ب20 سنة سجنا نافذة.